السلام. اي شخص كتلقاه زوين في التعامل ديالو مع الناس وظريف بلا قياس، كيكون عنده واحد الحاجه باش الناس يبغيوه. هادشي ناتج على الوحده الداخليه اللي كيعيش فيها وكيحس بها. كتلقاه كيضحي بوقته بحقه غير باش يرضي الناس، باش يعمر داك الغريزه الاجتماعيه اللي كيحس بها. ولكن في المقابل ما كياخد والو، بقاش كيحسب ليه الا عطى الظرافه ديالو راه غياخد الحب من عند الناس وغيعزز عليهم. ولكن الحياة ما دايرش بحال هكا. هادشي علاش خص اي واحد فينا يعرف كيفاش يتعامل مع البشر، وفي نفس الوقت القيمة ديالو ما تهبطش. اول قاعدة اللي خصنا نتبعوها هي ما تسناش المقابل. في الدائرة الاجتماعية ديالنا تعلمنا الا بغيتي تعزز عند الناس خص تعطيهم، ولكن هادشي خاطئ. خص تعرف الا عطيتي شي حاجة لشي واحد ما تسناش المقابل ديال انك تكون عزيز عليه ولا انك يعاملوك بطريقة مزيانة. حيت ماشي هكا خدام المعادله ديال البشر. بكل بساطه فاش كيقول لك شي حد عطيني شي حاجه وكتعطيها ليه، راه ماشي انت اللي كتعزز، ولكن هذيك الحاجه اللي عطيتي هي اللي كتعزز عنده. هادشي علاش خص تتعلم الا عطيتي ما تسناش تاخذ، ديرها في سبيل الله وصافي، باش في الاخر ما تقولش انا عطيت لهذا ولهذا ولهذا وهما ما عطاوني والو. تاني قاعده اللي خص نطبقوها واللي هي نقسم الظرافه ديالك. بزاف ديال الظرافه راه كتعتبر بعض المرات مشكله، حيت اغلبيه الناس فاش كيشوفوا شي حد ظريف بزاف كيشوفوه بحال شي دمدومه. هذه راه الحقيقه اللي خص اي حد يتقبلها. زائد انهم كيستغلوا داك الظرافه ديالو باش يخديو الحاجيات ديالهم. الا كنتي من هذا النوع راه ماشي مشكل في الناس، ولكن المشكل راه فيك انت. بقاش كتقول مع راسك ما خصكش تخسر ليهم الخاطر، ولكن راه في المقابل كتخسر الخاطر لراسك وتقد تهبط من المبادئ ديالك غير باش تسمى ظريف وترضي الناس. ولكن من جهه اخرى هذا مع الوقت غيولي عندك ضعف الشخصيه، واوتوماتيكمون الناس في الطبيعه ديالهم ما يمكنش يكونوا كيقدروا وكيحترموا واحد ظريف بزاف ولا ضعيف. المهم القاعده اللي خص نتعلموها من هذا البلان هو ما تكونش ظريف بزاف ولا غتولي بحال هكا عند الناس. ثالثا تقبل الاختلاف ديالك عند الناس. ماشي ديما غتكون متفاهم معاهم وغتشابهوا في الافكار، فاش كاينين شي ناس مختلفين على الافكار ديالك، كل واحد وعقليته. هادو من بين الخطوات اللي كيخليوك قادر تسيطر على المشاعر ديالك مع الناس وتكون واعي بها اكثر، باش هكا ما تكونش انسان متصنع باش غير ترضي الناس، ولكن تصرف كما انت وما تخبعش الشخصيه ديالك الحقيقيه بصح باش تعجب لونطوراج ديالك. رابعا ما تعتذرش بزاف. الوقت الوحيد اللي يمكن لك تعتذر فيه وراسك مرفوع هو فاش دير شي خطأ مع شي واحد، ولا تكون صدرات منك شي تصرفات ما مزياناش، ولكن ماشي انت ما درتي والو وكتبقى تخايل داك الافكار عندك. هذا يتقلق مني ولا ياخذ عليا نظره خايبه او دي غير ياخذها عليك ولا طيح من راسك قدامه. ما تبقاش تهز الهم حتى واحد، هزو غير راسك هاد الساعه. خامسا هدر على حقك. فاش تسمع شي حاجه قالت عليك وما عجباتكش ما تهزاش في خاطرك، ولكن خصك تدافع على راسك. هادشي ما كيعنيش انك راك هاجمتي بنادم ولا راك ظلمتيه، ولكن راه حاولتي تبين لذاك الشخص اللي تعامل معك خايب باللي راه ها الخطا اللي درتي باش ما يتعاودش يدير. وبحال هكا غتلقى كاع الناس بداو كيحترموك. هكا داير البشر، الا ما حكيتيش ما عطيش الريحه. سادس حاجه واللي هي اخر حاجه، وخا هادشي كامل اللي قلنا، ولكن من الواجب عليك تحترم الناس وتكون معاهم مزيان. هادشي ماشي باش تكون عند الناس زوين وتعزز عليهم، ولكن باش تكون عند الله زوين. تهلا.